مرحبا بكم. مجرد فكرة جديدة بعد غياب طويل. يسعدني اليوم على أننا نستأنف هذه الفيديوهات، ربما بإيقاع جديد، ولكن المشكل هو أن المواضيع كثيرة غادي نهضروا في هذا الموضوع هذا، الألعاب الأولمبية. ولكن قبل ما نهضروا على الألعاب الأولمبية نحطوها أولا في الإطار ديالها. الألعاب الأولمبية علاش؟ الألعاب الأولمبية لأنها هي قمة إحدى المظاهر الحضارية ولكن الاقتصادية والتواصلية والإعلامية وطبعا الرياضية والسياسية أيضا، لأن عندها معنى سياسي وعندها بعد سياسي اللي كيلتقيو فيها الأغلبية السحيقة ديال دول العالم، إلا من لم يستطع إلى ذلك سبيلا. كيتلقاو علاش؟ كيتلقاو باش يتنافسوا منافسة شريفة، منافسة موضوعية، منافسة محكومة بقوانين وتقاليد وثقافة وبقيم ديال الاعتراف اللي كتنطلق من استحقاق قدرة والتخصص وقواعد التنافس الشريف، واللي من مورها مخبع قدرة على ضبط النفس، على التهيئ العلمي البدني والنفسي والتقني لمدة طويلة، وبصبر وبرنامج مضبوط وباستراتيجية سياسية رياضية تربوية تعليمية وتواصلية اللي كتمس الأسرة، كتدخل المدرسة وكتلزم الجامعة وكتلزم الحي وكتلزم المدينة وكتلزم الوطن ككل. المنافسات الأولمبية ومنافسات أخرى أقل شوية بحال كأس العالم ديال كرة القدم مثلا، بحال بطولة العالم للألعاب القوى، هي مناسبة فضاء عالمي كوني كيتلقاو فيه الأمم، وبغاو أو ما بغاوش كتبان فيه القدرات التقنية والعلمية والتربوية والتواصلية والاجتماعية والاستراتيجية ديال كل أمة، ديال كل بلاد، ديال كل دولة. علاش؟ لأن تهيئ الأبطال ما هو لا صدفة ولا هبة من الطبيعة ولا ربحة فيها نصيب ولا شغل ديال نهار ولا سيمانة ولا عام، وعمل متواصل متكامل بنيوي كتوازى فيه خطوط ديال سياسات متعددة: أسرة، المدرسة، الجامعة، الحي، الأندية، البطولات الوطنية والمسابقات الوطنية بهذه المستويات. المسألة كتتعلق بهرم داير هكا. قمة ديال هذا الهرم هو هاد الأبطال فاش كيوجدوا وتيكونوا قد المنافسة الدولية مع أكبر وأعتى وأقوى الدول وأكثرها تقدم ماشي ماديا، تقدم في هذه الهضرة هذه اللي هضرنا عليها، في الاستراتيجيات، في التخطيط، في التهيئ، في التربية، في التعليم، وفي الاعتناء بالأجيال وبالأطفال أولا، بالمواطن ككل. ولكن ملي تيكون في كرش مو، لا مشيتي لإحدى الدول اللي كتحصد الميداليات الذهبية غادي تلقى على أن التعليم قوي، مدرسة صحيحة، أسرة صحيحة، حياة اجتماعية صحيحة، بنية رياضية كبيرة، جامعات قوية في البحث العلمي، استراتيجيات وسياسات رياضية شاملة. كيهمناش واش رأسمالية ولا غير رأسمالية ولا كيوصلوا للهدف، لأن عندهم نفس البنية كلها وطريقته وإيديولوجيته وسياسته وعقائده وقيمه السياسية والإيديولوجية، ولكن كلهم لا أحد منهم يهمل الطفل والتلميذ والطالب والشباب في الأحياء، ولا أحد منهم يمكن أن تجد مدنه فارغة من
الملعب والمسرح والمكتبه والسينما وقاع المغطات والمسابح اللي في الهواء واللي مغطات. وماشي غير هذا الشيء، كاين هذا الشيء وكاين معاه استراتيجيات شامله واطر وطنيه تسهر على هذا الشيء كله. بحال في الموسيقى باش كنجيو تنقولوا ما عندناش الاوبرا، ما عندناش الموسيقى الكلاسيكيه، وما عندناش قدره على المنافسه في المستوى العالي ديال الموسيقى، ماشي د الطرب. لان الا قلبنا غادي نلقاو واش عندنا شبكه وطنيه كتغطي التراب الوطني كله ديال المعاهد الموسيقيه. وحتى الا كانوا، واش المعاهد الموسيقيه اللي عندنا كلها فيها نظام تعليمي ينتهي بدبلوم مضبوط في الالات كامله وفي الايقاعات وفي علوم الموسيقى كامله؟ والتكوين في الموسيقى ماذا يرافقه ويوازيه في التكوين في اللغات، في التكوين في الجماليات، في التربيه، في الانضباط. نفس الشيء الا جينا نهضروا على السباحه، نهضروا على الجمباز، نهضروا على الفولي، نهضروا على كره اليد، نهضروا على التزلج الفني، نهضروا على الرياضات، خاصه الرياضات اللي كتحتاج فيها باش توصل فيها لشي مستوى معين استثمار من الطفوله. كرة القدم الأكثر شعبية، أييه متفقين. ومع ذلك فين وصلنا كاع في كرة القدم؟ أين وصلنا في المنافسة الدولية في أعلى المستويات؟ وصلنا لشي ربع نهاية، وصلنا لشي نصف نهاية. واش كنتأهلوا بعدا في كل كاس العالم وفي كل كاس إفريقيا؟ كنتأهلوا غير تأهيل بعدا رسمي دائم وتفوق؟ بدات الامور كتنحدر لدرجه ان مجرد تاهل في اقصائيات اصبح يخرجون الى الشوارع فرحين، في الوقت الذي لا يخرج الناس الى الشوارع فرحين الا اذا بلغوا على الاقل المربع الذهبي، او على الاقل ثم النهايه بشي مستوى معين ومع اعتى واكبر واقوى الفروق. ونكرر اللي هي نتيجه العيب هنا كيطلب 100,000 ولا 500,000 لعيبي في الصغر وطالع الاختيار وطالع المنافسة، والمنافسة وفقا لمعايير موضوعية: قدرة، معتبر، حضور، التزام، قيام بالواجب. وقبل من هذا الشيء الفحوصات والملاحظين التربويين والتقنيين والمربين لشنو القدرات الموروثة والموهبة ومدى وجودها، بغض النظر على اللون، على الانتماء، على الأسرة، على باك صاحبي، على الدم، على العواطف، على الوجدان، على المصالح، على إلى آخره. قيل راه الأمور واضحة فيما أعتقد. أبطال هما ناس كيعطيو بزاف، راه بزاف الناس كيشوفوا البطل غير شنو عنده وشنو الذهب اللي دا وشنو الفلوس اللي عنده وشنو الطوبيله الواعره اللي عنده، ما كيشوفوش بانه يضحي بكل شيء. اغلى سنين ربما الطفوله والمراهقه وبدايه الشباب اللي يخضع عكس اصدقائه، كيفرط في الملذات وفي الحياه وفي الافراح وفي الصهير وفي اللباس وفي الحريه وفي الخروج والدخول وفي الاكل اللي بغيتي، وكيضيق على هذا الشيء كله ويسد عليه باش يكبر ويطور ويقوي ديك القدرة اللي يقدر باسم باه وامو وباسم بلادو وباسم تاريخ بلادو وثقافة بلادو وحضارة بلادو والصورة د بلادو والسمعة د بلادو يعلي داك الراية اللي هي في الوقت اللي هي ديالو، ولكن هي في نفس الوقت ديال الملايين من الناس. ودوك الناس اللي فوق منهم واحد الدولة اللي راها داخله معترك منافسة دولية شرسة كيرتبط فيها ما هو رياضي بما هو سياسي بما هو اقتصادي بما هو ثقافي بما هو إعلامي. فاش كتهمل أي واحد من هادو كيكون نسق ناقص متقوب، كيبيردي من شي بلاصة ما كيعطيش. بحال فاش غادي تجي ودير جردة واعرة ولا دير منتزه واعر ولا دير طريق واعرة ولا دير طوبيس زوين ولا دير اللي بغيتي وما ربيتيش بنادم، شنو بغيتي يدير لك في هاد الجردة؟ شنو بغيتي يدير لك في هاد الشارع؟ كيفاش بغيتيه يتصرف في هاد القطار؟
كيفاش بغيتيه يتصرف في هذا الشيء اللي بنيتيه نتايا وفق آخر طراز، ولم تهيئ الإنسان الذي سيرتاده كي يفهم قيمته ومنفعته وفائدته والمجهود الذي بذل في بنائه ودوره في المستقبل، ويفهم شنو حقه منه وشنو حق الاخرين اللي غيجي موراه. ما يمكنش تمشي المسابقه من حجم الالعاب الاولمبيه وانت ما عندكش البنيات الاساسيه. لا يمكن ان يذهب وزير الثقافه والرياضه والشباب الى افتتاح هذه الالعاب ويقول اشجع ابطالنا وليست وراءه استراتيجيات وسنوات وعشريات من العمل البنيوي المتكامل على الجسد وعلى النفسية وعلى السلوك. مور النخب الوطنية الكبرى في جميع الميادين، الانتخابات قربات باش نلصقوا حتى السياسة مع هذا الشيء، لأن كلها أوجه لوطن واحد ولمستقبل واحد ولوضع واحد. لا يمكن أن تكون النخب نخبا حضارية راقية قادرة على المنافسة الدولية ورسم أرقى وأنبل وأنصع وأنظف صورة للبلد بتاريخه وبحضارته وما يبذل في أعلى مستوياته من مجهودات. ونحن على طريق بناء مغرب قوي حقيقة يصل الحاضر بالماضي، وهذه النخب أتتنا من هرم ناقص مثقوب. لا يمكن. هذا ماشي خطاب سوداوي، هذه ماشي هضرة لتثبيط الهمام، كي هذا تقرير واقع. وإلا رجعنا باش ما نقولش هذا كلامي بوحدي، إلا رجعنا للتقرير الآخر أو التقارير الأخيرة باش نوسعوا الدائرة ديال المؤسسات الوطنية التي تقدم لجلالة الملك كل سنة تقريرها النزيه والموضوعي والصريح كما يطلبه عن الأوضاع العامة. بنك المغرب، المجلس الاقتصادي والاجتماعي، المجلس الأعلى للتعليم، الدوبية السامية للتخطيط، وانت غادي مجلس المنافسة ناهيك عن تقارير ديال البنك الدولي إلى آخره. كل شيء هذا الشيء يتفق على أن البنية الشاملة المتكاملة اللي ربما النموذج التنموي دعا لها ونتمنى أن يتم تنزيله بطريقة أفضل مما تم تنزيل دستور 2011 لحد الآن من طرف الحكومتان السابقتان، ومعروفة الظروف والسياقات والمصلحيات والمنابزات الفارغة إلى آخره، وكل ما يسمى بالعراقيل إبستيمولوجيا في وجه التنزيل والتطبيق والأجراء ديال كل ما هو قوي ومتميز في هذا البلد. هذا النموذج النموي نرجو على أنه على الأقل سيؤدي إلى نوع من السرعة والفعالية والنجاعة أكثر في الدفع إلى الأمام وفي منح نصاعة أكثر لكل ما تم إنجازه لحد الآن في بلدنا، والذي هو قمة طبعا من الاعتزاز والافتخار، ولكنها تحتاج ما نحتاجه أكثر. وكفى من ترديد أن المغربي بطبيعته وطني وزوين وظريف ويقتل راسه من أجل بلاده، هذه مسألة لا نقاش فيها، ولكن فاقد الشيء لا يعطيه. دون تربية قوية حداثية عقلانية صارمة وقانون يحميها، دون إعلام تنويري متوازي ناضج، دون هادو بجوج ومعهم ضرب بيد من حديد ودون تردد على كل ما يفسد هذه الأشياء، بمواكبة البحث عن النخب حقيقة بنوع من الجرأة وبنوع من الشجاعة لتغيير الكثير من النخب التي لا زالت تسيطر على
مناطق حيوية في القرار، وخاصة في هذا الميدان هذا التواصل والصناعة الثقافية والفنية والإعلامية. لا أعتقد على أنه سوف تتزايد وتتسارع سرعة تقدم بلدنا بالطريقة التي يرجوها الشعب، بالطريقة التي يرجوها ويخطط لها باستراتيجية مقتدرة قمة هرم بلدنا. إلى مجرد فكرة تالية. إلى اللقاء.